Chers amis, salam alaikum, j'espère que vous allez bien. نهاركم زين ان شاء الله. واش راهي الحوال؟ لاباس؟ الوغ لو لايف هذا حبيت نتكلم على ان بوان كي ايبر امبورطون بلا ما نطول عليه. هذا وين درت ان لايف في الفيسبوك ديالي سونتي لايف ستايل للناس اللي تسقسي على الفيسبوك ديالي سونتي لايف ستايل. حبيت نتكلم على ترهلات الجلد. لا كيستيون هذه تتعاود بزاف. الوغ سي سامبل، كاين ناس بزاف المشكل تاعهم هو يقول لك انا جو بريفير ريستي اون اوبيزيتي، ستادير نريح سمين وعندي لابو ديالي يعني سوتونو، دونك لابو ديالي تبقى مليحه، كو يعني دافوار دو بيردر لو غرا الشحمه ديالي ولابو ديالي يديروا لها ترهلات طيح، اوكي، تدربل ولا ما على باليش، ليسونسيال الي غولاشي. دونك دوكو نفهمكم كالي لا ديفيرونس اونتر سا اي سا، وراح نهضر على بطريقه سهله، نعطيكم لو ريزومي، نعطيكم الراكورسي ديريكت. الحاجه الاولى لوبيزيتي، كونطوني اون سور اوبيز ولا اون سور بوا، عرفوا باللي الجسم ديالكم راهو يعاني سور تو لي بلان. الحاجه الاولى اسهل شيء راكم تعانيوا في لا كاليتي دو في، نوعيه حياتكم، كي فو دير نوعيه حياتك، باش تقعد ما تقعدش كيما الناس، لازم تحط يديك دو فوا ولا تخوا فوا باش تقعد. كاين دي بوزيسيون في القعد ما تقعدهمش، كاين الناس اللي مام لي على كرشو ما يقدرش يرقد، كاين اللي يشخر في الليل، كاين يدير لابني دو سومي كي فو دير يدير دي كوبور دو ريسبيراسيون في الليل تلمو عنده الشحمه. كاين انسان اللي ما يقدرش يلعب مع اولادو، كاين انسان اللي ما يقدرش يروح يشري، ما يقدرش يطلع لي زيسكالي، كي يهضر يتنفس، كي يقعد في الطوموبيل لازم يقعد من اللور، مع الناس يقدر يديرونجيهم. دونك لا كاليتي نوعيه حياتك ديجا الي ميديوكر، ماهيش حياه عاديه، تدير الامور اللي الناس يديروها بطريقه عاديه بلا لي زيفور انت ما تقدرش ديرها. دونك فوتر في ديجا الي ميديوكر. لا بروميير دي شوز، هذه ابسط الامور. حاجه واحده اخرى، لوبيزيتي راهي كل يوم زايد في حياتك، كل شهر زايد في حياتك، راك دير دي سيكا، راح يكونوا دايرين دي كونسيكونس ونتائج، وهذه النتائج ما عليك غير في المستقبل تتحملهم. tu dois assumer la responsabilité. كل ما تزيد في المده اللي انت راك فيها في السمنه من نهار 1 repas 2 repas 3 repas 4 repas 1 mois 2 mois en surpoids ولا اون اوبيزيتي، اعرف اوكي، اعرف باللي راح يكونوا كاينين نتائج في الاخير. النتائج هادو الحل ديالهم ما عندهمش حلول، هما تحمل المسؤوليه، تحمل المسؤوليه من الاخر. سونسا ما تقدرش تعيش. اوكي فوالا، اكسكوزي موا برك. فوالا دونك دوكو هنا نعطيكم نصيحه. دونك ديجا لوبيزيتي راك الحاجه الاولى راك تخسر، اوكي، راك تخسر في حياتك. اوكي دونك حياتك هذه كيفاش راك تخسر فيها؟ اول شيء السمنه هي عباره عن مرض مزمن، هي ستون مالادي كرونيك. لا مالادي هذه لازم لها اون هيجيان دو في، لازم لها الرياضه، ليجيان دو في، لازم شيء جد مهم، ايبر جيجا ميغا امبورطون، سي كو لازم لونتوراج ديالك يتبدل، لانه ما تقدرش تصارع حياتك كاع وانت تصارع في لوبيزيتي وفي السمنه هذه وحدك. لو كان ولادك، راجلك، مرتك، باباك، يماك، خاوتك، الناس اللي راك عايش معاهم ما يبدلوش لي تراديسيون تاعهم ويتبدلوها من اجل لا بون كوز، سواء من اجلك سواء من اجل صحتهم، لانه هما ماغري بوسيبل ماهمش سمان مي راهم ياثروا على الصحه ديالهم. اوكي اي دونك دوكو لونتوراج لي ايبر جيجا ميغا امبورطون. كي طيح مع ناس متفاهمه وتقدروا، حنا اونتر غيومي كي تبدا تشيان تجي لا كوزين تقول لك نو راكي مريضه، تضربك بالعاني بالوعره، ماشي انت تحبسي الريجيم وتسمعني. اونفان ماشي لي كوزين، ديزولي بور لي كوزين، دون لابسولو سادير حبيت نقول باللي الناس كاين ناس قريبه ليك تقدر دير لك هكذا. اي دونك دوكو هنا اعرف باللي السمنه هي ديجا اون مالادي كرونيك، وكل يوم زياده راك تمهد في الامور في الطريق لكل الامراض. الحاجه الاولى راح تحكمك يعني لاختروز او نيفو دي زارتيكولاسيون، لي جولو ديالكم يسوفريو، لا كولون فيرتيبرال يتسوفي، الظهر ديالك راهو يسوفري، يفيندرا ان جور ونقول لك عندك ليرني ديسكال ما تقدرش تجري، لي زارتيكولاسيون لي شوفي ديالك راحوا، لي جو لي زارتيكولاسيون تاع لي شوفي ديالك راحوا اي تو سا. الحاجه الاولى راك عرضه لاختروز. الحاجه الثانيه راك تمهد الجسم ديالك باش تولي هيبر توندو،
باسكو على الشرايين راح بالكاليسترول اي تو سا بالشحوم اي تو سا راح يتبوشاو، تولي الدم فيه ضغط كبير، يعني الضغط كبير ما يقدرش، الطريق مغلوقه باسكو كاينه الشحوم سيركولاسيون، دونك تكون كاينه اون بريسيون artérielle. Cette pression elle va engendrer l'hypertension artérielle qui veut dire ارتفاع الضغط الدموي، والقلب راح يعيا يولي يخدم بزاف، يبعث لازم يتقلص فور ويبعث بزاف، اوكي، ماشي يقدر يلحق الدم من مختلف العضلات ومختلف الخلايا الجسم. دونك ديجا راك تعاني، تقدر تولي راك تمهد في الطريق باش تولي هيبرتوندو. حاجه ثانيه راك تمهد في الطريق باش تولي ديابيتيك سانز اوكان دوت، سوا راك انسولينو ريزيستون، سوا راك تمهد باش تولي ديابيتيك سكري، راك تمهد في الطريق باش تولي عندك بوسيبل لا غوت ماغري سي جينيتيك، اوكي فوالا لا غوت، اوكي. دونك دوكو وين يولي ستادير الكرياتين تولي طالعه يعني في الجسم ديالك لوري واسمو هذه راك تمهد في الجسم ديالك وين راح يعني القلب ديالك وراح تولي حياتك تاعك تمهد وتولي مريض. دونك هنا نقدروا نقولوا باللي جيت كومباري لو غولاشمون دو لابو، جو بريفير افوار ان بو غولاشي كو هاد لي مالادي كاع، خطا فادح، وما كانش اون كومباريزون، ما كانش مجال للمقارنه، لانه صحتك لا راحت لي غولاشمون دو بوني حاجه راح تبدلها لك بلا ما نهضروا على لوبيزيتي، لو ريسك تاع لو كونسير، لا ستيريليتي، لو سيندروم دي زوفير بوليكيستيك، ما تقدرش دير لا فيرتيليتي، ما كاش، ما تقدر ما تجيبش دراري، يقدر الحياه العائليه ديالك والحياه الحميميه ديالك ما تكونش مليحه مع الزوج ديالك ولا مع الزوجه ديالك، تحشم من الناس، ما تقدرش تلبس، دي زاتانت بسيكولوجيك، تو دوفيان انسان يعني تيزولي روحك، ما تهدرش عليهم. صدقوني باللي يعني راح تعيش حياه ماشي كيما حياه تاع انسان اخر، اوكي. هذا سي ان بوا كي ايبر جيغا ميغا امبورطون. دوكا نروحوا لو غولاشمون دو لابو. لو غولاشمون دو لابو سي كوا؟ يعني انت يكون الشحمه ديالك، يعني لابو ديالك تكون يعني مثبته ولا elle se dépose sur une masse graisseuse على شحمه un volume X pendant des années على ان فوليوم اكس. ابخي كي تبدا تشيان تنحي 20 كيلو 30 15 30 كل واحد كيفاش. هذيك الشحمه تروح في مناطق معينه، كي تروح لابو ديالك ما تلقاش عليه من تتركز، راح تتركز على لو تيسيو اللي راح يجي، شوا الشحمه لو بو تاع الشحمه لو بوب تاع الشحمه اللي يبقى، ولا على العضلات تو سا. مي مستحيل باش تعوض هذاك الحجم لو فوليوم اللي نحيته تاع الشحمه باغ لو موسكل، من المستحيل، لانه في الحقيقه الخليه الشحميه كبيره 5 ل 6 خطرات من الخليه العضليه. تسمى تحت نحيت 10 كيلو شحمه في لو فوليوم، لازم تعوض لو فوليوم تاع الشحمه اللي نحيته ب6 خطرات تاع لو موسكل اون تيرم دو فوليوم، سادير كيلو فوليوم تاع كي شحمه راح تعوضوا ب6 كيلو فوليوم تاع عضلات، مستحيل. 10 كيلو ب 60 كيلو اون تيرم دو فوليوم، اون في لا كونفيرسيون، اوكي. اي دونك دوكو هنا مستحيل تعوض. دونك هذه اللي دير الميسكولاسيون باش تقول نيفيتي الغولاشمون دو لابو، مستحيل، خطا، ما كاش منها كاع، خطا ما كاش منها كاع، اوكي، ما كاش منها كاع، خطا كبير. اي دونك دوكو هنا في لو بوين هذا، هنا عندك الحاجه اللي تاثر وتخلي لابو ديالك ال تكون بيان و ترجع ولا ما ترجعش، هي لو كابيتال جينيتيك. كل انسان عنده عوامل وعنده مخزون وراثي اللي يخليه اسكو يرجع اسكو ما يرجع. دونك الوراثه ديالك لا ناتور تاع لابو ديالكم لازم تعرفوا باللي عندكم ليلاستين، لابو ديالنا ليلاستيسيتي تاعها هي متركزه على ليلاستين والكولاجين، اوكي. اشاك فوا نكبروا في العمر الكولاجين تقصي بور سا يولوا عندنا لي غيد ونكبروا ونروحوا فيها. دونك سوف لي يديروا لا شيروجي ويمدوا شويه لابو تاعهم. دونك دوكو هنا قلنا باللي قلنا ما تقولش كي دير الرياضه راح تكومبونسي من المستحيلات، السبع باش تكومبونسي ولا تقول الرياضه كي نديرها. مي كاين ان بوان كي ايبر امبورطون، سي كو لازم تمد عمرك. انت ما تقدرش تعرف لا ريبونس فيزيولوجيك تاعك مورفولوجيك تاع لابو ديالك جوست في لو بروميير موا مور لا بيرت ولا دوزيام ولا تروازيام. لازم تمد عمرك الوقت او موان اون اني 2 ans وانت تخدم ودير رياضه ودير سبور وعندك ان ايكيليبر تتبعو اي تو سا وتشوف لا ريبونس تاع لابو ديالك. هذا هو الحل. ابخي اون باراليل تقدر تستعمل دي تكنيك، وشنو بلا ما يلعبوها لك. كاين دي تكنيك اللي يلعبوها لك باسكو لي كريم لي بوماد تقدر يعني ادغاتي لابو بور اليميني زعما اكس باش تزيد شويه الكولاجين
مي ما كاش ان برودوي ميراكل. ميم لي تكنيك صحابهم اللي يعرفوهم اون تيرم دو راديو فريكونس، اون تيرم دو كريو ماشي تروك بون بور إليميني زعما لو غرا اي تو سا. هاد الامور كلها لازم يكون الانسان عقلاني، يكون عقلاني باسكو ما كانش ان ريزولتا ميراكل. اوكي ما كانش ريزولتا ميراكل، لازم الانسان يكون عقلاني، ماشي تروح يلعبوها لك ومن بعد تقول لا تكنيك هذيك عيانه وتتبع واش يقولوا برك. نو شوي ديزولي، كاين دي تكنيك، كاين امور اللي تقدر تكسر زعما لو غرا على لابو دورونج السيلوليت تو سا، مي سو ني با لا سوليوشن ميراكل. ما كانش ميراكل ديغيير دون لابسولو، ما كانش ميراكل. لو ميراكل اللي هو لو ميراكل. دونك هنا راح نتكلموا، قلنا باللي لازم الحاجه الاولى تتحمل مسؤوليتك، الحاجه الثانيه تخلي تبقى دير رياضه وتتبع ان اكيليبر دو ستابيليتي دو ستابيليزاسيون. اوكي فوالا de stabiliser le poids تاعك pendant une période باش ما ترجعش لنقطه الصفر. et après لا سوليوشن ميراكل اللي تقدر ديرها انت، عندك الشحمه ديالك تاع كرشك بطنك ترهلت وراحت قايتك، لا شيروجي ميزاني. ابخي لا شيروجي كي تروح دير الجراحه لازم تروح عند طبيب جراح سبيسياليست هو اللي يخليك دير سات شيروجي. اوكي كي دير سات شيروجي ميزامي تروح تهضر معاه دو سبيسياليست اللي يفهمك، بلا ما تنسى باللي شاك اكسيون ميديكال عندها الكوميرسيال. ما كاش طبيب يخدم باطل، وما كاش ميدسان يخدم باطل، وما كاش كوتش يخدم باطل، وما كاش يعني دونك الفو با يعني تقول باللي نروح وانايا ما لازمش تخلص لو بري تاعك pour avoir un résultat. Après ما عليك انت تروح تعوس على لو ميدسان هو المختص، نا انا لا نوتريسيونيست ني واحد ني اكس ني يغريك يبدا يخلط عليك ويقول لك لا شيروجي تنجح ولا ما تنجحش وكيفاش يديروها، باسكو ما عندناش ميم با ادنى فكره. كل حاجه وسبيسياليتي تاعها. لو ميدسان سبيسياليست هو اللي يعرف هذه الامور، هو يتكلم معاك. ابخي سي ا توا دو شوازير لو بون ميدسان. اوكي اللي يفهمك لو شوا تاع لو ميدسان انت تخيرو. اوكي اي دونك دوكو هنا كي تروح ليه هو يفهمك ويقول لك لو ريزولتا ديالك ويوري لك وتكل على ربي. ابخي لو شوا ديالك وتحمل المسؤوليه ديالك، مي توجور عندك اون بار دو ريسبونسابيلتي دون تو سا. اوكي فوالا دونك من الاخر لا جينيتيك ديالك، لادابتاسيون ديالك، القوه ديالك، ابخي لا شيروجي ديالك قص قرمط. ابخي لي تكنيك تقدر تستعملهم بوغ اميليوري لي شوز، بصح ما تستناش باللي كاين ان برودوي ميراكل ميزامي. كرويي موا ما كان اوكان برودوي ميراكل دون لا في. اوكي يلا نهاركم زين، السلام عليكم.